تفوري yaourt nature ولا اللبن. اللبن هذا ما كان اللبن، بصح تشربي كاس برك مثلا الوقت اللي راح تاكلي فيه ال yaourt nature هذا. وتقدري ثاني توفري هذا، غير راني شريتهم غير اليوم، خلصوا لي المنتجات. وخلي بالكم حكيت لكم حكاية تاع الفيديو تاع نهار اللي شفتوه تاع العرس. خلصت لي رب التمر، شريت هذا رب التمر، كشي ما نديرو به حاجة، كشي ما نحليو يا اخي البنات. المهم ما نكثروش منه، هذا راهو ماهوش يعني حاجة راهي صحية. المهم كيما يقولوا نحيو السخفه هذيك تاع واسمو حلاوة. وشريت خل التفاح، بصح مع الاسف ما خرجتش انا اللي شريت. Normalement هنا تلقاوه، كيف نقولها لكم، هناك شغل تلقاو فيه التخش، كيف نقول لك، تلقاو فيه شغل تلقاوه مسخ هنا لتحت. انا هنا لقاوه صافي، جابوه لي صافي، قلت لهم يعني هذا ماهوش، هذا هو العضوي، بصح معليش.